طلعنا من عنده ما عم يلقط الفرن ابدا. لك يا اخي وين بدي انزل انا، وين رايح؟ إيه، ما في فرن، شو اعمل؟ نط نط زت حالك. والله بساويها، لا تعزب، على بالك الزلمة حتروحه. هدي يا اخي، هدي هدي هدي. طلع فيه شو باليوم؟ ايه براسي معلم. اخذك على الاداب، وين اخذك لك؟ احلى اداب على راسي. لك شغله هنيك يعني؟ ما لك مبين عليك انه هيك طالب جامعه. لا والله ما انا طالب جامعه، بس عندي كشك هنيك. كشك؟ اي والله. والله وعلى راسي. عرفته. انت ما بدك تفهم عليه؟ يقبرني اللي خلقه. الله حياه. امبارح فوتنا السيارة عند المصلي. معلم كان فيها هيك صوت شوي سكسك يا ما سكسك. طلعنا من عنده ما عم يلقط الفرن ابدا، ما عم يلقط الفرن. هلا راح لف. يعني؟ ما زبط؟ ما زبط. يعني اوقات بيلقط، اوقات ما بيلقط. الله يسعدك. الله يخلي لي اياه. معلم هلا صار له فترة شو؟ هلا ليك، هلا هيك داعس للاخير فرام. هدي اذا الفرام مو ظابط هدي يا اخي. ما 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 يعني اوقات بيلقط اوقات ما بيلقط. عرفت؟ منيح لقط. ما بعرف والله شو المشكلة بتكون؟ مصلح اجدر. هلا بدنا نلف من هون. هذا لك من وين هي عم يقطع الشارع وما معي فرام، ما عاد معي فرام. هلا هيك كابس هلا هيك كابس للاخير. هيك كابس للاخير، معقول من الشباك؟ اخر الشباك جرب فرام بايد اي شيء يا اخي. خلص هلا ليك ما عاد في فرام للاخير، داعس رجلي. داعس للاخير. مشان الله اللي شو الحل؟ شلون جرب فرام بالايد اي شيء. هي الادب، هي الادب، هي الادب. لك يا اخي وين بدي انزل انا، وين رايح؟ إيه، ما في فرام، شو اعمل؟ شو ما في فرام؟ افتح الباب وانزل يعني؟ نط نط زت حالك. والله بساويها. لك شو بتساويها؟ لك معقول يعني يا اخي؟ لك شلون يعني ما في فرام؟ حتروحنا انت؟ طيب شو اعمل الشريك؟ ما خلص ليخلصوا البنزينة. طيب ما في حل. من الاول ما كنت طلعت معك انا يا اخي. معلم ما في حل غير ليخلصوا البنزينة. قطعنا الكل. ما يخلصوا لليل، انت شو؟ تخليني معك بالسيارة؟ لا مو هون الفكرة كمان، يا ريت هيك، هي إذا نفدنا كمان لا سمح الله طلع بوشك شي حدا، طلعت سيارة. يا أخي على مهلك الله يخليك، وين قطعنا الآداب نحن؟ لك طب شو أعمل؟ ما عم توقف السيارة؟ ما بعرف، أعبيها بشي حيط يا أخي، واقف. شو أعبيها بشي حيط؟ لا سمح الله. طب جرب عجقة عجقة وما في فرام، عجقة وما في فرام، عجقة وما في فرام، عجقة وما في فرام، لك يا إله إلا الله، عجقة وما في فرام. طيب عم هدي هدي، عجقة وما في فرام، عجقة وما في فرام. يا اخي لا تدعس بنزين. قطعنا الكليات وقطعنا الدنيا وقطعنا. لا تدعس، على مالك الزلمة حتروحه. هدي يا اخي، هدي هدي هدي. طلع في فرام، رجع الفرام. شو عم يصير؟ لك شو بك؟ هلا بس ننزل لك اللي عم يصير يا معلم انك انت عم تاكل مقلب كاميرا خفيه. وانا براسي هلا برجعك على كليه الاداب. الله يسامحك، وقفت لي قلبي يا زلمة. والله صعب يروح الفرام يا زلمة. طلع لي على الكاميرا هون، حاط لك كاميرا هون، عملنا باي بالكاميرا. ان شاء الله لا تواخذنا. عندك مشكلة نعرضها؟ لا اعرضها ما في. يبرني اللي خلقها. فورا براسي حرجعك على الاداب.